يجيني باي باي، يجيني باي باي يا حسرة. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم يفزد لك القوسطو لازم. يلا يبقي سر. وش يا شيخ؟ راك تشوف الحيط هذا، واش تقول كنا نريبوه ونقدموه لهون؟ عم بالك بلي نربحوا يستاع خيرات ربي. شيخ والشمبرات واللي ضيقه. وانت واش راه دير بالشمبره هذه الكل يا اخي؟ ماكش راح تتزوج؟ شوف هاي مستعى في الباطن. يا لا مستعى، نقص نقص على روحك. إيه سبحان الله، تا متر على متر تكفيك، وعلاه الفساد هذا علاه؟ مستعى بزاف. ايه عندك الحق، إيه نقص نقص سيلونا. اي والله سيدي، au moins نربحوا يستاع الكوزينة او جاي رمضان. كوزينة؟ مالك غلطة شيخ، الكوزينة هي. وهذه ثاني حارت لك فيها. نزيدو نقدمو الطواليت لهن ونعاودو نقدمو الدوش هنا ونربحو خيرات ربي في الكوزينة. يا حسرة، يا ناكذا نتزوج خيره. نهار يلحق العرس تاعك ونرجعوهم كيما كانوا، هذا ما كان تاك ما راه تتزوج ما والو. يا خويا الدار دارك، دير واش حبيت، يا خاطيني الله يسهل. على بالي الدار داري، لا حتى تقولها لي تا والله راك حاطني صح جاي ناخذ رايك. انا لا خذيت رايي بداها من دركا، ميجي يلحق رمضان ويبدا التكسار والترياب. هذاك هو الشهر نتاع رمضان. يا انتما واش تفهموا عايشك، ظلوا راقدين. déjà انا في رمضان راه نعاود ال carrelage. ناني خارج. ما لا هبط معاك الساشيات تاع الحجر هذوك، ما تكركرهمش، هزهم هزان. مانيش خارج بطلت. اما لا ريح عاوني نريبو الحيط هذا مات، اما لا نسيبريمي الشومبرا هذيك ولي.